رئيس الجامعة الملكية المغربية فوزي لقجع، شنو تقول له اليوم؟ أنا نقول لك سي فوزي اللي تنعرف عليه هذا رجل دوله. كرة القدم حنا دوزنا، شفنا كرة القدم كي كانت، شفنا التجهيزات، شفنا الملاعب كي ولاو. كون كان عندنا شي 10 من هذا السيد هذا في قطاعات اخرين كون المغرب مشى بعيد. اليوم صراحة المغرب قطع أشواط كبيرة في المجال الرياضي وخاصة في كرة القدم، يعني معلوم. سواء على مستوى تأهيل البنية التحتية، التأهيل القانوني أيضا، الأندية المغربية اليوم. التواجد، لا. التواجد. ما بقاش عندنا ذاك الإشكال ديال imagine أنا الكرسي الفارغ سي عزيز، الكرسي الفارغ ما بقاش. شكون؟ الكرسي الفارغ ما بقاش. اليوم كاين المغرب في الفيفا، كاين في الكاف. لا، هذا هو. وماشي غير هكذا، أنا تنقرا دوك les réseaux sociaux شنو تيكتبوا خوتنا الجزائريين ولا كيفاش. الحمد لله عندنا راجل اللي قدر يمشي يحط المغرب في كاع هاد les bureaux.